محبر دناقل دق فقري كاب كاريتاس جرمن بزرخوت حجز اب وردا ابرجلي جلان زركباس تفلاليا ابيات تمرتات حجز ناوتن مجبنا تمهارون بمهاب كم اون زعنوا ابيات تمرتي تجنا بمجبارن ابركوت انا فتصمت زمصت محبر كم زخونت ام خاريت محبر دناقل دق فقري سيستر تبلت عمر قليصن نايز مقصلتا دما مولو قدماي بركي بيت تمرت ورقه تربحاويسو اب شدش ابيات تمرتات نزركو تمهارو حجز ناوت تمرتن منات هندق انستيون كم زغبرو يقلصام هذا نحجز زلنا تمهارو ناي صحفة مسارحين ناي مناس أهن أيو تقول لا أبزي أبور كتار بترح سلستن تمهارو ناي سكولارتستيك ماتيريالز ويناي صحفة مسارحي حجز غيرنا لنا ندك أنشتيو خاء أبتو شدشته تمرتويتات تقول لا شوعتم سلستمئتن سبعان كلتن دق انشتيو ناي مناصحي وي سانيتري باد حجز كرخوا غيرنا لنا كل خاع ابزي حبرتسبون كጥቀم ትምርትቤቱን كጥቀم ابزي حدا ماي قعيتنا لنا كل بمرس ملز بلكو ان 810 تمهارو خاع ناي بمرس مل ناي مغبنا بروجرام لنا بقرشك تلمن كلو العلي هذي بطرح سكولارستيك ماتيريالز اند سانيتري باد العلي حدا مليون قرشي ودينا لنا رئيس ممهر مولى قدماي بركي بيت تمرت ورقه تربه ممهر توماس ابراهام بغديو محبر دناقل دق فقري ابيات تمرت المحبر سبن زلو صقم نمفتح صعرتاتنا جبرت كم زلا يغلصوم او كيدمار مستمر ماتيريال بتاعمي مشكرم ناي صفه مسارحي تمهروا بتاعم تشجرهم مسأن مخنيات كاتو مرت لقوارو تمهروا بزحتيهم عاوز بيت تمرت زي بستنر تورنت يا ومبر لبهال تسواويرو تسرارعي من يترفنا بكاريتاس جرمن محاور دناقل دق فقر تحاورنت 125 شيء ديسك تمهارو تهاونا ومبر تمهارو مالتي ስለዚህ እዚህ ተወሳውን ያው ቢሮ ደፍተር ያው ዘሐለፈ حجزومنايم خزي فينو خفت محارسون تحجزي نخابي 8 مرح سدرا مالتي خاليون حزون ياو دفتر بيرو وهاولو زي بتعمينا نمسجن حجز استجبرلهم تمهارو بوغنم بسالاتي كاب محبر دناقل دق فقرز جبرلنا زلو كل مدياو حجز تمرتنا كنكتاتل كيلنا اينا يبلو عمي 10 درزن 10 دفتر تبهمنا كأو 4 بيرو تبهمنا مهار لنا خازون محار دناقل دق فقر يا امنينا مهار لنا نسالهم محار دناقل تاعنا الناس محار دناقل دق فقري مناس هون تهينا لنا دفترون تهينا بتعملنا مسجن يقلنا بتوسخون تاتكال جوار سنايت أجمع حترة ماين مقراف بالعلي 3 غودا قد ماي كم زخوعتتن كم أون ممهران زخون قاونن تسلم سليدان حجز كم زجبرتن مفلات تخايلون